عايزة أشكركم قوي، انتوا دايما معايا ومش بتسيبوني. أنا بحبكم جدا. واحنا كمان بنحبك يا نورة، انتي دايما بتساعدينا وتحلي مشاكلنا. انتي نسيتي عملتي ايه معايا؟ ده انتي السبب في ان انا افضل هنا جنبكم وحياتي تبقى احسن بكتير. ومش انتي بس يا جميلة، دي ساعدت تمارا كمان وأنقذت حياتها. ومروان بتحاول تحلله مشكلته دلوقتي. وأنا برضو يا نورة، انتي بتساعديني في حلمي وكتبتي معايا المشهد، وهتصوريني بكرة كمان بقى وهتشهريني. يا ريت بس يعني بعد كده ما تتكبريش علينا وتنسينا، ها؟ عايزين بكرة نكسر الدنيا كلنا. أسيبكوا بقى عشان تلحقوا تناموا، وأنا هعمل لايف وأنام بعدها على طول، أو ممكن يعني تتفرجوا على اللايف بتاعي وبعد كده تناموا. نورة، هو انتي هتحكي ايه النهاردة؟ ميعاد أول دفعة من الفلوس قرب يا عم البلوجر، ما تنساش. علي، أنا مش فايقلك دلوقتي. براحتك. عموما الراجل كلمني النهاردة وقال لي فكر صاحبك بالفلوس والفيديو. سيبني دلوقتي يا علي عشان المخرج نور عنده يوم مهم بكرة. وما تقلقش يا سيدي، بعد الحفلة هتكون الفلوس مع الراجل بتاعك ده. وعايزة أقولك إن الراجل ده هيخش التاريخ من أوسع أبوابه. عارف ليه يا علي؟ ها؟ ليه يا عم الناصح؟ عشان سلف نور خالد فلوس. وانت كمان على فكرة حياتك هتتغير. حياتي أنا هتتغير؟ إزاي بقى؟ بكرة هعزمك على أي حاجة تطلبها من الكانتين. ومش بس كده، ده أنا هخليك مدير أعمالي.